هو هم اكو ناس مختصين بداعش يقعدون يخترعون اشياء، وشو اللي يسويه هذا الشخص المخترع بداعش يكون مفيد للانسانيه؟ انا شفت شغله مخترعيها، جابوا هاي النفاخات مال ال wishes، هاي تجيبها هيك ويحط بها شمعه ونطيرها ونتمنى امنيه، حطوا بيها TNT وطيروها بالسماء على اساس بتفوت من يم الطيار تطخ بها طياره وتنفجر. فهاي من تطير مكان ما واحد يتمنى امنيه راح تنقل لارض الامنيات مباشره، يعني هو طاير هيجي لا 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 بوف. اعتقد هم هذول يقعدون يخترعون طرق للقتل، شغلتهم ابتكار، يعني ISIS inventors هذول. اقول لك هذول جبناهم شلون نقتلهم هالمره؟ احنا طلقات ايه، شنق ايه، ذبيناهم مو فوق السطوح، فوق العمارات، حطيناهم ببلم فجرناهم، حطيناهم بقفص غرقناهم، حرقناهم. تبدي عاد هنا ال creativity تطلع عندهم، يعني كل واحد حسب القابليه مالته وين توصل. روح على السكتش. جعجعي شنو؟ ايدك. جعجع انت من وقت لك بالاختراعات؟ البارحه بلشت. يوم واحد صرت مخترع؟ ليش لا؟ يعني احسن من عندي كانوا هم المخترعين؟ زين قول لي ايش دا تسوي هسه؟ هذا اختراع مفروض يكبرك يصير كلش كبير ويصير كلش قوي. لا لا لا. عشان ما ابغى عشي. بالمقلوب. إيه، شو يسوي الاختراع؟ يعني المفروض هو يكبرك، بس اتصور هو منطيني الهاي. طيب هذا العصير. يا عصير لك لا. وينه؟ ابو كبشه؟ ابو كبشه؟ هاي شنو؟ ابو كبشه؟ لك يا ابو كبشه حبيبي، ايش كبر هذاك صرت؟ يابا وين يابا؟ يابا جعجع صار. كل واحد له شرف المحاولة والتجربة فشلت. رجعني. اي ما يخالف، بس خلينا نسوي خطة باء. هسه انت مو صغير بالجيب تنحط، روح جيب المعلومات وتعال. ماشي خلاص خطة. صح؟ يلا. شلونك؟ شلونك؟ شلون احوالك؟ اقول لك شنو هاي؟ جاي بتلعب. اقول لك ابو كفشه وينه؟ محتاجك بشغله. اقول لك اروح اغسل وجهك.